السلام ومرحبا بكم في فيديو جديدة. في هذا الفيديو غنشوفو لو باسي كومبوزي. لو باسي هو الماضي، كومبوزي مركب، الماضي المركب. المهم نشوفو هو راه عنده حالة وحدة فاش كيتستعمل، وغنشوفوها ان شاء الله دابا. الحالة اللي كيتستعمل فيها هو ملي كيكون حدث طرا في الماضي وسالا. طرات شي حاجة في الماضي وسالات. مثلا نعطيكم مثال، بحال حنا بالدارجة كنقولو كليت. كليت مثلا، كليت هذا الماضي، كليت. شربت، هربت، جيت، مشيت. مثلا هادو كلهم انا نكتبهم لكم ونشوفوا الجمل. مثلا جي مونجي. كيفاش كنصرفوه؟ كنديرو افواغ. افواغ راك درتو لكم في بريزون، وكنزيدو عليه الفيرب. هذا هو الفيرب، فيرب مونجي. هذا فيرب مونجي، وملي كيكون مسالي ب او ار راه هو الاصل. كاين افعال كيساليو ب او ار، كاين افعال كيساليو ب ار اي. انا نكتبهم لكم هنا. كيساليو ب او ار، كاين اللي كيسالي ب ار او، كاين اللي كيساليو ب اي ار. هذا الجروب الاول، هذا الجروب الثاني، وهذا الجروب الثالث. يعني كاينين ثلاثه الجروبات. غادي نحيدو هادي. يعني هذا من الجروب الاول. الفعل مونجي هي ياكل، من الجروب الاول. هادشي راه شفناه. المهم كيكون افوار، تا هو افوار راه درتو لكم في بريزون، يعني رجعوا للفيديوهات القدام وتفرجوا فيه. وهذا ملي كيكون بحال هكا مونجي وفي الاخر او اكسون، هاد او شرطه، كيتسمى بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي. وبعض المرات كيكون اتر في بريزون زائد بارتيسيب باسي. وهادشي غنشوفو كلو دابا باش نقادو هاد بارتيسيب باسي. بارتيسيب باسي اتر. مثال، جي هو عندي. عندي لو فيرب افوار في البريزون اللي شفنا، وكنزيدو عليها مونجي. ملي كتولي بحال هكا جي مونجي مكتبقاش عندي، كتولي كلها كتعني كليت. كليت هذا كيسميوه فعل مساعد. فعل افوار كيتسمى فعل مساعد، هو الفعل اتر. هاد الافعال بجوج كيتسموا افعال مساعده. كيتسموا هاي دي اوكسيليير. كيتسموا اوكسيليير هي مساعد، كيساعدوا، افعال مساعده. j'ai mangé une banane. une banane هي واحد البنانه. كليت واحد البنانه. فيها الماضي، هادي صحيح كليتها وسالات. داك الحدث طرا في الماضي وسالا. j'ai mangé une banane. مثلا je suis، هذا فعل être. je suis allé au cinéma. je suis allé هي مشيت، جاية من الفعل aller هذا. aller هي يمشي، يمشي لشي بلاصة. je suis allé هي أنا مشيت. je suis allé au هي إلى. au هي إلى. cinéma هي السينما. je suis allé au cinéma هي مشيت للسينما. وغتقول لي علاش درنا جو سوي الي وما درناش جي الي، وامتى نعرفوا الفرق بيناتهم؟ من بعد ان شاء الله غندير درس باش كيفاش نعرفوا الفرق بيناتهم. ماشي دابا، الدرس ما مخصصش لهادشي. الدرس مخصص الباسي كومبوزي. نعطيكم دابا امثله. جي étudié à la faculté.
J'ai étudié à la faculté. J'ai étudié. Étudier جاي من الفعل étudier اللي هي يقرأ. يقرأ يعني j'ai étudié هي قريت. à la faculté هي في الفاكولتي هي لا فاك، في الجامعة. قريت في الجامعة أو الكلية بالأحرى. لا فاكولتي هي الكلية، الجامعة هي l'université. université. université هي الجامعة، والجامعة كتحتوي على بزاف ديال لي فاكولتي. نشوفو عاوتاني je suis tombé par terre. je suis tombé هي أنا طحت. par terre هي الأرض. par هاد par كتعني هي بواسطة، ولكن في هذا المعنى جات تكون لاصقة مع التيغ. تيغ هي الأرض، تيغ هي الأرض، باغ تيغ هي الأرض، تحت الأرض. je suis tombé par terre هي تحت الأرض. ندير لكم فعل طومبي يطيح. دابا ندير لكم كونجوغيزون باش نحبسوا الفيديو اللي هنا. الهدف من هاد الفيديو هو تعرفوا الاستعمال ديال لو باسي كومبوزي، حتى من بعد نشوفوا ان شاء الله الجمل. المهم نطلعوا هنايا، هذا مونجي نديروا ليه الكونجوغيزون ديالو كلها. tu نتا ولا نتي tu as mangé. il a mangé, il a mangé. elle هي a mangé. on a mangé. nous avons mangé. vous avez mangé. ils ont mangé. elles ont mangé. هانتوما j'ai mangé تقدروا تعاودوا une banane ولا تعاودوا اي حاجه. tu as mangé, il a mangé, elle a mangé, on a mangé, nous avons mangé, vous avez mangé, ils ont mangé, elles ont mangé. لا لاحظتوا هاد البارتيسيب باسي كيبقى كيف ما هو، ماشي ما كيتبدلش. وغنشوفو كيتزادوا عليه شي حوايج بعد المرات، غنشوفوهم ان شاء الله، ماشي دابا، غنشوفو كلشي ان شاء الله بشويه بشويه. المهم تفاعلوا، ما نامركمش زعما، ما نطلبش منكم انكم تفاعلوا زعما بزز بخاطركم. انا اللي شفتو مبقيتش كنلعب فيديوهات بزاف حيتاش ما كاينش التفاعل، يعني بحال بنادم ما مهتمش. داكشي علاش يعني حتى انا ما كنتموتيفاش باش ندير فيديوهات. المهم نشوفو الشيء الاخر. هنا جو سوي الي، لو فيرب الي. راه ساهل داكشي، طبق القاعده. tuer هو لو فيرب اتر في tu. aller au cinéma. il est allé. elle est allée. هنا يطرا واحد الاضافه صغيره مع لو فيرب اتر، شي داروا خطا، دارونا خطا، كنزيدو او. علاش زدنا هاد او في الاخر؟ نلونها، زدنا او حيتاش هادي ال هي دريه. الدريه ملي كتكون دريه مؤنثه مع لو فيرب اتر كنزيدو او. وهادشي غنشوفوه ان شاء الله من بعد، يعني واخا ما تشدوهاش دابا غنعاودو نشوفوها. اسمحوا لي اوني هذا نرجعها سميتو بالكحل. اوني الي. هنايا نزيدو اس. علاش نزيدو اس؟ حيتاش الجمع اون، نحن، حنا مشينا، حنا بزاف، يعني الجمع خاصنا نزيدو اس. نو سوم الي، خاصنا نزيدو اس. والصراحه راه كاين جوج حالات، كاينه حتى هادي اوني الي. علاش زدنا او اس؟ يقدروا يكونوا هما هادو اون اللي كيدويو مجموعه ديال الدريات، يعني مؤنث كنزيدو او،
و اس الجمع. فهمتوا؟ حتى هادي نو سوم الي. وراه قلت لكم الفرق ما بين اون والفرق ما بين نو، راه شرحتها لكم، سيروا تفرجوا في فيديوهات. الناس اللي يقولوا لي مع بقاو تسولوني شي اسئله مثلا شنو الفرق ما بين هادي شنو هادي، دابا ما نبقاش نشرح كلشي، خاصني نشرح لكم قاعده ونزيد. اللي شرحت الحاجه اللي شرحتها ما نعاودهاش. vous êtes allé، حتى هي vous êtes allé يمكن تكون فيها جوج. هاد الاكسون ما عنديش كيفاش الكلافي ما كنعرفش كيفاش نكتبها، هاد الشرطه اللي الفوق هاد الطربوش. وبالتالي ils sont allés هادي باينه غتبقى وحده حيت كلهم دراري، il مذكر، و ال هادو الي غتكون بحال هكا حيت كلهم مؤنث، ال هم مجموعه ديال الدريات. نزيد عاوتاني ندير لكم هاد اتوديا وقيلا هو اللي بقات الاخرى، و طومبي بقات اتوديا و طومبي باش تعرفوا الكونجوغاسيون تولفوها شويه وصافي. Tu as étudié, il a étudié, elle a étudié، on a étudié. وبالنسبه للناس اللي كيتسناو nous avons étudié، اللي كيتسناو لونجلي انا ان شاء الله دابا نديرها حتى هي نبدا فيها. vous avez étudié، علاش ما بديتش فيها؟ حيت الاكثريه مهتمين بالفرنسي في المغرب، حنا المهم عندنا الفرنسيه اللي مهمه في المغرب. ils ont étudié، elles ont étudié. راه ساهل شي كونجوغيزون، راه ما صعيباش، غير هي خاصك تعرف لها قوالبها. الناس عندهم مشكل في كونجوغيزون حيت كيمشيو يحفظوها، هي ما كتحفظش. شحال قدك ما تحفظها، شحال كاين من فعل، هي خاصها تفهم القاعده، تحفظ القاعده صافي، ما تبقاش تحفظ بالليست. انا راه ما حفظتش هادشي كله، انا راه صافي فوق كتدخل لك القاعده لدماغ كتبدا تطبق على كلشي الافعال. وكل جروب ديال كل جروب فيه قاعده، يعني كاين ثلاثه الجروبات ثلاثه القاعدات، عا باش كاين واحد الافعال شادين عندهم حاله خاصه هادوك كتحفظهم، راه ساهلين. المهم هادشي كلشي ان شاء الله نشوفوه. الا دعمتوا القناه و تابونيتو وبارطاجيتي وكبرت القناه، علاش لا ما نطوروش حنا المحتوى. tu es tombé كي قلنا، هاد tu es tombé يمكن تكون حتى بحال هكا، سمحوا لي قبيله في الاول ما درتهاش، يمكن نزيدو لها حتى هي او، لكن انتي دريه انتيا، يعني غنزيدو او. هاد الاو كتمشي مع المؤنث. il est tombé هو طاح، راه باينه دري. elle est tombée هي طاحت، غنزيدو او. on est tombé الا كنا حنا مجموعه ديال الدراري، الا كنا حنا مجموعه ديال الدريات نديرو بحال هكا صافي. هادشي راه خصكم تشدوها. nous sommes tombés الا كنا دراري، الا كنا دريات تكون nous sommes tombés بحال هكا. vous êtes tombés الا كانوا هما دراري نتوما. vous êtes tombés الا كنتو دريات انتم، vous انتم. و ils sont tombés هادو دراري، و elles sont tombées هادو دريات. راه هذا ما كان يعني شي حاجه بسيطه سامبل، متبقاش يخلعكم اللغه. فرونسي معقده ولكن كتبقى بسيطه. الا لقيتو اللي يشرحها لكم بطريقه بسيطه ويوصل لكم ميساج، راه ماشي حاجه كتخلع، خاصها الممارسه وشي واحد يشرح لكم بالدارجه بسيط داكشي. المهم غنحبس الفيديو هنا، وحتى الفيديو ان شاء الله الجاي على حسب التفاعل ديالكم. الا كان تفاعل كبير راه نديرو دغيا نلوحو دغيا، الا ما كانش راه نتعطل على حسب. المهم يلا، السلام عليكم وتشاو تشاو.